بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز مذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواعظ الحكم الودود المجيد الباعث الشاهد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البار التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع البراكيم الوارث الرشيد الصبور رب العالمين مالك يوم الدين القدير